السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاع اللي راه يشوف هذا الفيديو تكونوا مزيانين وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم كان عندي النهار عادي، يعني نضت وجدت غدايا وخملت الدار، وهنايا راه غادي نحطو نتغداو كما راكم تشوفوا. المهم غدانا البسيط، درت مريقة اللوبيا كريني، احنا نقولها اللوبيا كريني يعني اللوبيا حب، والبطاطا راكم عارفين ضروري الوليدات ندير لهم بطاطا في الغداء، الا ما كانش البطاطا راه ما ياكلوش. المهم داك الشيء سليطه وشويه عصير، ما شاركتش معكم كل شيء. المهم هنا راني تغدينا وجمعت وغسلت الماعن. المهم ضروري نغسلهم ما نخليهمش. وحنا المهم جبت هذيك شي ساندويتشات كانوا عندي في الثلاجه، جبتهم غادي نسخنهم. المهم غادي نخرجوا غير ما بالنا باش نخرجوا، غادي نمشيو للبحر ان شاء الله. وقلت واخا راهم مغديين ندي لهم معايا شي حاجه احتياطيه، راكم عارفين الولاد يبغيو ياكلوا بين يخرجوا. وما هادشي جاني غير على غفله، يعني ما كنتش عواله عليه باش نوجد شي حاجه، ما كانتش كاع باينت لنا باش هكا نمشيو للبحر. كنا دايرين نديرو شي خرجه خفيفه هكا العين صفا، ولا يعني شي بلاصه تكون قريبه. راكم عارفين مع اليوم 8 خصنا نكونوا في الدار، ما نبغيو ما نزعموش هكا نبعدوا. المهم نطلبوا من الله يرفع علينا هذا الوباء وصافي. انا من بعد ما المهم جمعت الكوزينه وجدنا راسنا وخرجنا. المهم مشى الحال هنا تقريبا كانت شي جوج وشي حاجه هكا باش خرجنا. يعني مشى الحال غادي الا بغاو يتبحروا الولاد، راه يعني بحرا راه ما يقدمش الوقت. فيني عادي ماشي اي صوص كردي قلب ماشي اي حد سال مني القلب كنطفى بالنار اللي بغاو تبقى شعر نفتح كتاب حياتي ونشوف الورود الدار نسمع الغدا دايره فيها رتب وصح فيا زمن ماشي فيا دابا كتمسح تعرفوا الحروف ظهري ما قصان كيذبح. صباح راه عند ما محمد قالوا المولوديه. المهم هنايا كنت نضحك على ولدي، كان واحد الجروب تما ويحيحوا المولوديه انا ولادي وباهم مولوعين بالمولوديه الوجديه. راه حنا كنا تما في البحر وهما دايرين الماتش، كانت مباشره لعب، والحمد لله نجحت، يعني فرحوهم. يعني مشى، يعني هذاك النهار طلع لهم مخير، يعني مولوديه ناجحه و... ومبحرين. وهنايا راني بغيت نضرب بكم دوره. هنايا المهم مشينا مشيت لي روشي. انا عاده ما نمشيش لهاد الجهه. هنايا غادي نوريكم واحد السرطان ديال البحر، ها هو فين كان يلعب بديك البريكه. ملي شافني نصور هرب. المهم جينا هاد الجهه دائما تكون عامره، ما نجيولهاش بزاف، يعني اغلبيه نزيدو لقدام. ومنين اليوم الدعوه ناقصه والغاشي ما كاينش بزاف، تعجبني هاد الجهه ديال لي روشي، يعني مشيت الحجر ما بين الحداده ديال ما بين المهم هذه هي اللي تفصل ما بين البحر ديالنا وديال الجزائر. وكما راكم تشوفوا البحر هادي وصافي، يعني راه مخير هذا النهار البحر. المهم هنا غادي نحاول نشد لكم لقطات، وراكم كما راكم تشوفوا راه كاين الناس. وهاد الجهه ديال الجزائر. تحيه الاخوه الجزائريين فين ما كانوا، هما تحيه ليهم. احنا جوره وخاوه ورحنا واحد، يعني راه ما لا في اللهجه ديالنا ولا في كل شيء، راه حنا واحد. كما راكم تشوفوا. المهم هنا من بعد ما راه في الساعه الوقت فات، يعني حتى الماكله جبتهم حتى اللوطو وكلاو، يعني دخلوا يتبحروا في الساعه الوقت فات علينا، وراكم عارفين خصنا نروحوا بكري. المهم درت لهم سندويشات في اللوطو.
كما هنايا راكم تشوفوا راه السيرك خدام، ولكن ما بقالناش الوقت، مشى علينا الحال. المهم جينا مع الطريق ما صورت والو. هنايا هذا الدخله ديال مجدي هنا باش المرجان. وصلنا لهاد الجهه، جبت الولد كانت خاصاتو واحد النعاله. المهم نورمالمون خصو يشريها قبل العيد، وما كانش عندنا الوقت. هاد الكحله خو شرا بحالها، يعني جيت انا وياه شرا بحالها، حتى هو بغى يدي بحالها ولكن ما جبرش النمره. وعجبوه هنا، يعني الاشكال كاينين، يعني كاين يعني غادي ما بقاش باغي غير هذيك، يعني شاف شكلات اخرين عجبوه. وهنايا راني نصور لكم ولكن الكاميرا كانت مقلوبه. والاثمنه كاين ما بين 50 درهم حتى 200 درهم، يعني اثمنه معقوله. وهنايا راه يختار، راه هنا كنا في مرجان راه كانت 7:30 وكانوا يخرجوا الناس، يعني راه الوقت مشى، راه 8 كلشي يبلع. المهم اختاريناها غير في الساعه وخرجنا، غير بين جابتنا الطريق، يعني جابتنا لديك الجهه، وحتى يكون عندنا الوقت ونجيو على خاطرنا. المهم انا حاولت نوريكم غير شكيلات هاد الجهه ديال النساء. انا هادو عجبوني كاع قبل العيد كنت شفتهم، ولكن الالوان ما هذه اللي في الغوز والزرق يعني عجبوني بزاف، ولكن الالوان ما بغيتهمش. المهم تكون هكا خفيفه غير الدورات العاديين. المهم كاين تبارك الله كاين الشكالات. هيا بحال هادو تقولوا غير ميكا راه كاين اللي وصلت حتى 200 درهم. بحال وحده هنا غادي نوريها لكم بيضه، ها هي 13000. ولكن حويجات زينين زعما داكشي كاليتي. المهم هنايا راه شاف هادو جوج، قلنا اختاروا لي وحده. المهم اختارينا له هاد الزرقاء وقلنا له ديها، ومشى علينا الحال، يعني نورمالمون خصنا نخرجوا. والمهم هنا غادي نسد معكم هذا الفيديو، ونتمنى تقبلوا عليا على هذا الشيء اللي وريته لكم